السلام عليكم. فيديو جديد على قناه كويزين خديجه بها. وصفتنا اليوم ان شاء الله نشارك معكم ميني كيش رائعين بزاف، حشوه لذيذه ما تشبعوش منا. بالنسبه للمقادير عندي هنايا 4 كيسان ديال الدقيق الفورس في هذه الزلافه هذه. وبالنسبه للكميه ممكن تستعملوا 4 ديال الكيسان في حاله، وممكن ديروا غير 2 كيسان اولا اكثر من 4. صافي هنايا زلافه اولا جبانيه فيها 4 ديال الكيسان ديال الفورس بهذا العبار ديال هذا الكاس هذا. ودرت كذلك نصف كاس ديال الزيت نباتيه مخلطه مع زيت الزيتون. ممكن تستعملوا غير زيت نباتيه او كذلك ممكن تستعملوا غير زيت الزيتون. انا خلطتهم بجوج وكيبقى لكم الاختيار. صافي كنبقى نرمل هكا بالاطراف الاصابع ديالي غير بشويه هكا، كندخل ديك الزيت مع الدقيق اولا كنخلط الزيت مع الدقيق غير باطراف الاصابع. ما كنعجنوش نهائيا بايدينا اولا بالراحه ديال ايدينا كما كتشوفوا، غير بهكا بحال كنفرتتو اولا كنرملوا الدقيق ديالنا بديك الزيت. صافي من بعد ما كنتاكدوا ان الزيت ترملات لينا مع الدقيق مباشره كنديزو للتوابل. ضفت معلقه صغيره ديال الملحه، وضفت كذلك معلقه صغيره ديال الثومه غبره، ومعلقه صغيره ديال البصله غبره، وضفت كذلك 4 معالق صغيره ديال خميره حبيبات او الخميره د العجين اللي عندكم. بالنسبه للتوابل ديروا اللي بغيتو، ممكن تزيدوا الزعتر مطحون، ممكن تضيفوا اي نكهه كتعجبكم. انا ضفت غير بصله غبره وكذلك ثومه غبره. صافي. وبالنسبه لهنايا خديت بيضه خلطتها مع شويه ديال الماء. بالنسبه للماء اللي كفاني هنايا كاس قل ربع ديال الماء، ماشي نص كاس، كاس قل ربع. خديت بيضه وحده درتها في زلافه كما شفتوا معايا. غادي نضيف معها تقريبا واحد معلقه صغيره ديال الخل الصفر ولا خل ابيض اللي عندكم استعملوه، وخففتها بشويه ديال الماء. يعني كتحطوا داك نص كاس ولا كاس قل ربع كتحطوا وحداكم، هو اللي كتبقاو تخدموا به. كتاخذوا منه شويه كتضيفوه على ديك البيضه وكتزيدوا على داك الدقيق شويه بشويه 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 حتى كتعجنوا غير بالاطراف د الاصابع ديالكم. والماء ما تضيفوش دفعه واحده. يقدر يدي لكم نص كاس، يقدر يدي لكم كاس قل ربع، يقدر يدي لكم كاس عامر ديال الماء، لان الدقيق كل واحد والنوعيه اللي استعمل ديال الدقيق. كاين اللي كيشرب كاين اللي لا، وكذلك على حسب الحجم ديال البيضه والكميه ديال الزيت اللي ضفتو. يعني ماشي نقول لكم انا راه ضفت نص كاس ديال الماء وتمشي حتى انت تضيفي نص كاس ديال الماء وتقولي لي العجينه قاصحه ما صدقتليش. يعني شوفي عينك ميزانك حتى كتخلطي وتيبان لك هذاك العجين راه متماسك، ماشي خفيف ماشي مرخوف نهائيا، متماسك. وداك الدقيق ما كيبقاش يبان لك، وتتبان لك العجينه ديالك راها ملسه وما فيهاش الدقيق، وفي نفس الوقت راه ماشي مرخيفه. يعني فحال تقريبا العجين ديال الصابلي. وملي كنعجنوا راه كنعجنوا غير بالاطراف الاصابع، راه ما كنبقاوش نعجنوا بالراحه ديالنا. غير كنبقاو نجمعوا كنضيفوا الماء شويه بشويه. وكما كنقول لكم هذاك نص كاس ديال الماء ولا كاس الهرب كتحطيه حداك هو اللي كتعبري به فقط. يعني ما كتبقاش تهزي من الروبيني شويه بشويه، كتعبري عينك ميزانك حتى كتحصلي على العجينه اللي كتكون شاده في راسها وفي نفس الوقت راه ماشي مرمله ولا شي حاجه. نتوما شوفوا هكا خصكم تحصلوا على العجين. نتمنى الشرح يكون واضح لان بغيتو ينجحوا معكم ويصدقوا لكم من اول تجربه. صافي من بعد ما جمعت العجين ديالي درتها في بلاستيك غذائي وخليتها ترتاح. شوفوا غير بما جمعت داك المعينات اللي خدمت فيهم، صافي غير جمعتهم وقاديت البلاصه اللي غادي نخدم فيها، صافي كتكون العجينه ارتاحت وغتعطينا الطوع. ما كنعطلوها ما كنخمروها ما حتى شي حاجه. كنسرحها فوق سطح العمل حتى كنسرحوها مزيان وكتجينا العجينه رقيقه. المهم السمك ديالها ما خصوش يكون غليظ نهائيا، خصها تكون رقيقه. ومن بعد كناخذوا واحد السيركل ولا قالب كيكون كبير شويه على هذوك ميني القوالب ديال لي كيش. كيكون كبير شويه. دابا هذا السيركل هذا ولا هذا القالب راه كبير على هذوك القوالب ديال ميني كيش. صافي هنايا كناخذ دوك القوالب ديال الكيش، راه انا ما دهنتهم ما حتى شي حاجه، ما درت لهم لا زيت لا دقيق لا والو. مباشره كنحط عليهم العجين وكنبقى نورك على الجناب. من بعد ما كنورك على الجناب مزيان كنعاود نضغط على الوسط. يعني كنفرغ كنحيد داك الهواء اللي كيكون في الوسط ديال العجينه، وكنبقى نقاد بالسكين الجوانب على هذا الشكل هذا. بعد كنحيد دوك الزوائد ديال العجين وكنعاود نقاد العجينه في هذه القوالب. ما خصهاش تجي عجينه اللي غليظه بزاف. رققوها لان فيها الخميره، ملي غتدخل الفران طيب غتنفخ لكم. وحاولوا عافاكم المقادير تكون مضبوطه وعينيكم ميزانكم باش ما تجيكمش العجينه ناشفه. يعني يعني العجينه خصها تجيكم بحال تقريبا العجينه ديال الصابلي، وتجيكم العجينه الملمس ديالها رطب. وملي كتضغطوا عليها كتجيكم العجينه كتعطيكم الطوع. يعني بحال هكا خصها تكون العجينه ديالكم باش ملي بغيو يطيبوا في الفران ما كيهبطوا لكمش ما كينزلوش نهائيا. صافي كما شفتوا معايا كنعاود ناكد لكم، ضغطوا عليهم مزيان ورقوا العجينه في القوالب ديالكم، قادوها مزيان وقاديو الجوانب وما تغلضوهاش. وحاولوا
حاولوا الوسط ديال العجين ما تخليوش منفوخ، يعني حاولوا تخرجوا الهواء من واحد الجهه باش باش ملي يبغيو يطيبوا ما يجيوكمش، ما يتنفخوا لكمش من الوسط، يعني خرجوا منهم داك الهواء. صافي غنستمر على هاد الطريقه هذه شويه بشويه حتى غادي نسالي هاد الكميه كامله اللي عندي. وبالنسبه لدوك الزوائد اللي كيشيطوا ليا راه كنرجعهم من البلاستيك باش ما ينشفوش، كنعاود نجمعهم نرجعهم من البلاستيك حتى كنعاود نقادهم باش كنخرج فيهم عاوتاني قوالب اخرين ديال لي كيش. صافي هنايا من بعد ما كنساليهم كاملين، هنايا شعلت الفران من قبل على 180 درجه ياك. بعد ما شعلته على 180 درجه جيت لهاد القوالب كنعاود نقاد فيهم، كنعاود نطلع شويه ديك العجين وكنتقبهم مزيان بالفرشيط من الوسط ومن الجناب. ما بغيتوش تقبوهم ولا خفتوا عليهم احتياطا ممكن تعمروهم بالحمص اولا اللوبيا. انا ما درت لهم لا حمص لا لوبيا، راه طلعوا زوينين وناجحين. صافي كندير لهم هذا الشكل هذا كما كتشوفوا معايا. بعد ما كنقادهم كاملين وكنتقبهم كاملين مزيان قلت لكم في الوسط وفي الجناب، من بعد غادي ندخلهم للفران على 160 درجه. الفران ما خصوش يكون مجهد نهائيا، الفران خصكم ني تسخنوا تحطوا فيه يديكم اولا هكا تقيسوا هكا يبان لكم الفران دافي ماشي سخون كيحرق. لان الفران الا كان سخون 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 بزاف راه غادي دغيا غيتشوطوا لكم، غيتحرقوا لكم من على برا وفي الداخل غادي يجيكم عجنين. الا كان الفران مهين بوطه مهيله ولا نار مهيله كيطيبوا على خاطرهم كيتشمعوا وكيجيو ناشفين، ما خصهمش يجيو محروقين نهائيا ولا طايبين بزاف. ملي كيفوتوا ديك 9 دقائق المكانه اللي خداو لي بالضبط 9 دقائق المكانه كنخرجهم من الفران، كيكون هذا هو الشكل ديالهم كما كتشوفوا معايا. من بعد ما كيطيبوا راه ملي كيطيبوا كيكونوا باقيين طريين، يعني كيبان لكم باقا العجينه مرخوفه، غير خليهم غير كيبردوا صافي كيشدوا راسهم. كنعاود ناخذ كميه اخرى كنعمرها عاوتاني في نفس القوالب وكنعاود ندخلهم الفران. من بعد هاد الكميه الثانيه راه كنكون طافيه الفران من بعد ما خرجت منه الكميه الاولى، وكندخلوا الكميه الثانيه 9 ديال الدقائق حتى هما كيطيبوا نفس الشكل غير كيتشمعوا. كنحيدوهم حتى هما من القوالب ديالهم وكنستمر على الطريقه هذه حتى كنسالي الكميه كامله اللي عندي. هذه هي الكميه اللي حصلت عليها تبارك الله، خرجت لي كميه وفيره. صافي هذه الكميه غادي نحطها في المجمد، وهذه الكميه الثانيه غنحطها في بلاستيك الغذائي غادي نخدم بها، غادي ندير بها الحشوه اليوم ان شاء الله. حشوه اللي رائعه بزاف لذيذه وغتعجبكم، وغنشارك معكم ان شاء الله حشوات ديال لي كيش اللي رائعين بزاف ولذاذين وغتعتمدوهم ان شاء الله وغيعجبوكم وغيعجبوا حتى وليدات والعائله علاش لا. بالنسبه للحشوه اللي كتجي رائعه بزاف ولذيذه ما تشبعوش منها، خديت هنايا مقيله وضعت هنايا بصله وحده اللي كتكون متوسطه، ضفت معها كميه ديال الزيت، ممكن تستعملوا زيت الزيتون اولا زيت نباتي اولا تخلطوهم بجوج. من بعد غادي نضيف هنا شويه ديال الملحه وشويه ديال الابزار، الملحه عينكم ميزانكم يعني ما تكثروش في الاول، من بعد في الاخر ذوقوا. غادي نشحر مزيان هاد البصله هادي حتى كطيب على هاد الشكل هذا كما تشوفوا معايا، يعني اللون ديالها يكون ذهبي تكون طايبه مزيان. من بعد غادي نضيف كميه ديال الصدر ديال الدجاج اللي كنكونوا غاسلينه مزيان من قبل، وانايا قطعته قطع اللي هي صغيره وضفتو على البصله. وغنضيف كذلك شويه ديال الزعتر اللي كيكون مطحون اولا زعتر بودر، وغادي نشحر مزيان كما كتشوفوا معايا هاد البصله مع الدجاج. وعاد غادي نضيف هنايا شويه ديال الثومه بودر، الا عندكم ضيفه ما عندكمش ممكن تستغناو عليها. صافي بالنسبه للعطريه عندك الملحه والبزار والزعتر مطحون والثومه بودر. وهنايا غادي نضيف هنايا الشامبينيون طري، هنا كانت عندي كميه كثيره ديال الشامبينيون نقيتها وحيت لها القشره ديالها وقطعتها بحال هذا الشكل كما كتشوفوا، حطيتها في بلاستيك غذائي هكا على الطول، يعني سرحتهم في البلاستيك وحطيتهم في المجمد كيبقاو على اللون ديالهم كيبقاو طريين زوينين بزاف. صافي من بعد جبدتهم مباشره من المجمد حطيتهم على الحشوه ديال البصله والدجاج. صافي غير كيدخلهم الطيب كنبدا نقطعهم هكا بهاد الملعقه خشبيه، لان هاد الحشوه كامله خصها تكون جايه مقطعه قطع صغيره باش من ندخلهم في ليكيش كيتقادوا لنا مزيان. صافي كنستمر على الطريقه هذه حتى كطيب الحشوه ديالنا مزيان، وما خصش يكون فيها الماء نهائي لان الدجاج والبصله راه كيطلقوا الماء، وما كنزيدوش ما كنضيفوا لا ماء لا والو، كتكون النار مهيله ولا فوق مهيله شويه. وحنايا كنستمروا في التحريك ما كنغفلوش على الحشوه نهائيا، كنبداو نحركوا حتى كطيب. وغنزيدكم هنايا هذه الاضافه اللي رائعه بزاف كتعطي واحد التعليكه والمذاق للحشوه. خديت هنايا كاس ديال الحليب ضفت معاه معلقه ديال الدقيق اولا ديروا النشا اللي بغيتو، كتخلطوا مزيان داك الدقيق مع الحليب وكتضيفوه على الحشوه ديالكم. هنايا درت انا كاس ديال الدقيق بالنسبه للكميه ديال هاد الحشوه هذا، الا درتو كميه اكثر راه غتضاعفوا. بالنسبه لهاد الدقيق والحليب بحال الشكل ديال صوص بيشاميل، يعني صوص بيشاميل كطيبوها بوحديتها كذوبوا الزبده مع شويه ديال الملحه
والبزار وكتزيدوا عليها الدقيق ومن بعد الحليب. هنايا سهلت عليكم هاد القضيه هادي، ولا هاد الطريقه اللي ساهله بزاف، كاع ما تحتاجوا بزاف تلموا عن كل شيء في اناء واحد اللي درتو فيه الحشوه كديروا فيه الصوص ديالكم. وكذلك الا ما بغيتوش تضيفوا هاد الكميه الحليب مع دقيق، ممكن ديروا الكريمه ديال الطبخ، يعني اللي بغيتو ديروا. صافي انا كنستمر في التحرك، ما كتحيدوش يديكم نهائيا حتى كتعقد الحشوه وكتكون هكا كريميه مباشره كتعمروا بها لي كيش ديالكم. صافي هنايا كنحيد الحشوه من على النار كما كتشوفوا معايا، مباشره كناخذ هاد القوالب ديال لي كيش كما كتشوفوا، تنعمرهم بالحشوه. كديروا الكميه اللي بغيتو، ديروا شويه ديروا بزاف على حسب شحال ديال لي كيش بغيتو تعمروا. كذلك راه الحشوه راه ممكن تضاعفوا ديروا كميه اكثر على حسب عدد افراد العائله. صافي غنستمر على الطريقه هذه حتى نعمرهم كاملين. عرفتوا هاد الحشوه راه كتجي رائعه بزاف وكتجي لذيذه لذيذه لذيذه. جربوها، انا متاكده غادي تعجبكم وغتعتمدوها في لي كيش ديالكم، وكذلك تدخلوها بعض الوصفات. صافي غنستمر على الطريقه هذه حتى غنسالي الكميه كامله اللي عندي. من بعد غادي ناخذ هنايا فرماج موتزاريلا اولا فرماج ايدام، ولا ممكن تخلطوهم بجوج، يعني اللي عندكم استعملوه. غير كنأكد دائما على الفرماج تكون نوعيه جيده، ومن الاحسن كتكون نوعيه جيده كيكون المذاق والتعليكه، وكتحصلوا على شي حاجه اللي هي زوينه ولذيذه. صافي كندير هنا كميه ديال الفرماج موتزاريلا، غادي ندير كميه مناسبه عليهم كاملين، يعني الكميه اللي تكفيهم. من بعد غادي نرش شويه ديال الزعتر مطحون من الفوق، ممكن ديروا وريقات اولا تستغناو عليه، ماشي ضروري، غير كيزيد مذاق ليه كيكون رائع بزاف، كيتواتى مع الفرماج. ومباشره غادي ندخلهم للفران اللي كيكون مشعول من قبل على 180 درجه، الفران مشعول من تحت ومن الفوق، تنحطهم في الوسط ديال الفران. وهاد اللي كيزيدوا يتحمروا، كذلك حتى الفرماج كيزيد يذوب وكيتعلق وكيجيو رائعين رائعين بزاف لذاذين. جربوهم وانا متاكده غادي يعجبوكم. نتمنى تشاركوا الوصفه مع الاصدقاء والحباب ديالكم. الى اللقاء في فيديو جديد ووصفه جديده ان شاء الله، والسلام عليكم.